عسلامة ومرحبا بكم. تويكا باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نعملوا ليست فيو في وسط البانيل دو نافيغاسيون تاعنا. دونك الليست فيو نتاعنا باش تكون كومبوزي de plusieurs types d'items, يعني les items simples et les items composés. مثلا احنا ديجا في البارتي السابقه بدينا خدمنا ان اكزامبل، لكن كما شفنا لهنا نرجع مثلا نشوفوا الاكزامبل. جاو اكوي كوردوفا لاصقين فردين، الوغ كو ما يلزمش تكون الحكايه هكاك، يلزمنا شنو نزيدو. عندك في ال اي اللي هي اكوي نزيدو في وسطها ان هاشريف ا بيان سور vu que هو ان ايتم باش يهزنا الباج معينه. دونك عندنا ا هاشريف. توا مازلنا ما حضرناش الباج اللي باش يهزنا له، مي ابريوري نعرفوا لايدي شنو باش يكون. لاكوي باش يهزنا للباج داكوي اللي هي هذه الباج كورونت. دونك نكتبوا ا هاشريف دياز باج هو. عندنا بالنسبه لكوردوفا باش نقولوا ا هاشريف نخليوها فارغه خاطر هذا باش نعملوه ايتام كومبوزي. طبعا بعد نشوفوا كيفاش. باش نزيدوا مع بعضنا deux autres pages par exemple page HTML5 و page Android. هذا يعني باش نعملوا ليست دي كور اللي نجموا نكسيديو له اللي في وسطها href par exemple page HTML5 نسكروا ال A ونكتبوا HTML5. لو dernier item اللي هو اللي في وسطه A par exemple Android نقولوا href دياز. احنا لازم نزيدو دياز دياز باج اندرويد. هنا بار اكزومبل باج كوردوفا. جوست نجيو نشوفو ليكزيكسيون لهنا شنو باش يعطينا كوم ريزولتا، ومن بعد نرجعو نتعداو لي زيتام كومبوزي. Voilà. Se connecter. Se connecter. هنا نشوفو دونك فوالا كيما نشوفو لهنا ça n'a pas donné le résultat اللي حاجتنا بيه، يعني عملنا غلطة كيلكو بار. كان نرجعو للكود نتاعنا نثبتو. ديجا نلقاو ليست فيو كتبناها بالغلط، فما زايدة او لهنا على ذاك الداتا رول ça n'a pas donné un résultat correct. ولهنا عندنا كوردوفا زايد اللي سوبيريور اللي من بعد. فوالا دونك لهنا في بلاصة نكتبو اي ال كتبنا، في بلاصة نكتبو الي كتبنا اي ال. دونك les items de la liste c'est tag li مش il li li. فوالا توا ما عندنا حتى مشكلة. نلقاو الاكزيكسيون اللي حاجتنا به. فوالا ديما نعاود نذكر انه ليميناتور نجمو نونسيوه اول مرة بعد ما عادش نسكروه كل مرة. دونك اشاك فوا on va lancer l'application via la commande Cordova emulate Android يعاود ياخو لا ميزاجور جديدة. فوالا هذايا المنيو نتاعنا. دونك نجمو نسكروه نعاودو نحلوه. دونك كيما نشوفو لهنا ليفي اللي قاعد يصير سي ليفي بوش، يعني المنيو يكون متخبي ومن بعد يدز الباج برينسيبال باش
يصير له l'affichage ومن بعد يعاود يتخطى. دونك نجيو نجربو overlay par exemple. j'enregistre نعاودو نلانسيو ونشوفو الريزلtat جديد. دونك هوني باش نشوفو توا الفرق بين بوش و اوفرلي في المود داباريسيون نتاع السلايد نتاعو. فوالا كما نشوفو لهنا اوفرلي يعني المنيو نتاعنا باش يجي فوق الكونتوني مش باش يدز الكونتوني. دونك الكونتوني يقعد في الباج كامله وهو يجي فوق. زاد كما نجمو نشوفو باش نشوفو لو ديرني ولا ترويزيام تيب اللي هو ريفيل. نعاودو كومبيلو البروغرام. شوفوا دونك فوالا ريفيل عبارة المنيو ديجا موجود لكن تحت الباج. جوست لهنا عبارة قاعدين نبعدو في الباج ونرجعو مش المنيو قاعد يدز في الباج. دونك توا هذا المنيو نتاعنا اللي كومبوزي دي ايتيم سامبل. احنا عندنا كوردوفا باش يكون يعني لهنا سونسي توا كل ايتيم باش يهزنا الباج. داكور دونك sauf que Cordova باش يكون ان ايتيم كومبوزي يعني ديجا ان ايتيم كومبوزي دو دو سو ايتيم. كيفاش باش نعملوها الحكايه هذيا؟ باش نجيو نشوفو لهنا. دونك عندنا ليتيم كوردوفا باش يولي كومبوزي بدوطر ايتيم. دونك لهنا باش نبدلو باش تولي ال اي عندها التيتر نتاعها اللي هو par exemple Cordova. ليتيم هذايا اللي كومبوزي دو نوتر سوليست اللي هي باليو ال. دونك اليو ال بيان سور عندها داتا رول. كيف شنو هو الداتا رول نتاعها؟ سي ليست فيو. داكور ليست فيو هذيا فيها بارتي كور partie des exemples. Donc, LI, كيف زاد puisque c'est un lien باش يهزنا لباج أخرى نزيدوه A نقولو href par exemple page cours. و example نزيدوها A href page exemple. شوفوا طريقة الريزلtat. Voilà. Donc voilà هوني ولا l'item Cordova composé mais c'est pas exactement le résultat اللي حاجتنا بيه على خاطر نسينا حاجة مهمة على الاخر اللي هي الايتم هذايا الالي يلزمنا نزيدوه un bien sûr rôle bien défini اللي هو data role
collapsible. Collapsible. D'accord? Donc, collapsible pour dire أنه ينجم يخبي لي سوزيتي نتاعو ويافيشيها. وباش نزيدوه إيكون اللي هي يعني la position plutôt de l'icône اللي هي alignée. نشوفوا توا normalement le résultat final dans le barre de navigation تاعنا. Donc se connecter, et voilà. Exactement. هذايا ناقص un petit retouche اللي هو باش يصير au niveau du CSS. ان شاء الله هذايا باش نشوفوه في البارتي الجاي.